السلام عليكم ورحمة الله. إذن اليوم مع المفيد الأولى إعدادي لاباج 51. Donc نبداو مع l'activité 1. D'après vous, si l'on choisit 3 longueurs en centimètres, est-il toujours possible de construire un triangle dont les longueurs du côté sont 6 nombres? Donc هنايا واش فين ما خدنا شوازينا دي longueurs بالسنتيمتر ولا بأي حاجة أخرى. أطوال واش toujours possible de construire un triangle، واش ديما نقدروا نرسموا مثلث. Donc non، ماشي أي أطوال، نو نو. دونك ماشي أي أطوال، أي 3 الأطوال اختاريناهم راه نقدروا نرسموا بهم تريونغل. هادشي شفناه في السات، كنا قلنا واحد القاعدة بأن المثلث إلا بغيتي ترسمو خاص مجموع ديال طولي ضلعين يكون كبر من ضلع واحد. إلا كان ضلع واحد كبر من ضلعين ما يمكنش ترسم هاد المثلث، راه امبوسيبل يترسم لك. بحال مثلا عطيتك أ بي مثلا قلنا دير فيها مثلا 10 سنتيمتر، وعطينا بي سي مثلا قلنا دير فيها 2 سنتيمتر، و ا سي قلنا دير فيها مثلا 3 سنتيمتر. دونك هنا لاحظوا الا جمعنا جوج ديال الاضلاع غيعطونا الجمع هو 5، واحد بوحدو فيه 10 كبر منهم بجوج. دونك هذا امبوسيبل يترسم هذا المثلث، امبوسيبل يترسم. تري بيان. هنا avec un logiciel de géométrie، هنا غنحتاجو لوجيسيال دونك البي سي. اذا هذا التمرين هذا خاص ديرو في بي سي. دونك هنايا لا دوزيام كيسيون، peut-on construire le triangle ABC في هاد لي كا هادو. دونك هنايا الحالة الأولى، دونك هنايا إلا كان عندي أ بي 9 أ سي 6 بي سي 3، واش نقدر نرسمو كما قلنا قبيله خصنا نجمعو. دونك ديما خص يكون جوج ديال الأضلاع كبر من ضلع الثالث. دونك هنايا 9 هذا 6 هذا 3، إلا جمعت هاد الجوج هذا 6 بلس 3 تعطيني 9، وهذا بوحدو 9. دونك هذا نو. بالنسبة لهذا عندي هذا 8 هذا 5.5 هذا 4.5. دونك إلا جمعت هذا وهذا يعطيني 10 كبر من 8. مزيان. نجمع دابا هذا وهذا غتعطيني 13.5 كبر من هذا. نجمع دابا هذا وهذا غيعطيني 12.5 كبر من الثالث. دونك هذا وي. هنا علاش قلنا نو؟ لحقاش ا بي كيساوي ليا ا سي بلس بي سي، وهذه ما كايناش في المثلثات. بالنسبه للاخر دونك 9.5 هنا 3.5 هنا 5. دونك هنايا الا جمعت هاد الضلع ا سي مع بي سي 3 بلس 5 8.5 صغر من هذا. دونك نو، هذا نو. علاش؟ لحقاش ضلع واحد اللي فيه 9.5 كبر من المجموع ديال لي زوطخ كوتي. ما يمكنش واحد يكون كبر من جوج، هذا امبوسيبل يترسم هذا. Très bien, l'activité 2. Donc on considère les 3 figures ci-contre, les figures هادو. Donc sur quelle figure la droite delta est-elle un axe de symétrie? Donc فين هو اللي هنايا delta un axe de symétrie؟ قلنا un axe de symétrie يعني محور التماثل، محور التماثل كيكون من الميليو، كيدوز من الميليو كيكون اونغل دغوا. دونك هذا ما ديش من الميليو، لاحظوا لي صغيره هذه كبيره، هذا ما كاينش اونغل دغوا، هذا كاين اونغل دغوا وديز من الميليو. لاحظوا نفس العلامه يعني هادو متقايسين. دونك الفيغور 3. دونك هنايا فيغور 3. هنا دون سو كا اون دي كو لا droite دلتا اي لا ميدياتريس. دونك هاد لاكس دو سيميتري نقدروا نسموه لا ميدياتريس دو سيغمون ا بي. اذا هنايا عرفنا دابا شنو هي لا ميدياتريس، هي واحد لا droite اللي كيدوز من الميليو ديال السيغمون، من المنتصف ديال القطع، او بيربونديكولير عليها يعني كتكون زاويه قائمه. دونك جوج شروط، خص يدوز من الميليو وتكون اونغل دغوا. هذا هو اللي كنسموه ميدياتريس. كنصاوبوه بالكومبا ولا غير بليكير يعني الكوس. دونك سوا ا بي ان سيغمون، حنا غنشوفو كيفاش نرسموه دابا في هاد لا كيسيون هادي. سوا ا بي ان سيغمون، دونك ا بي ان سيغمون نديرو ا بي ان سيغمون يكون فيها اللي بغا يكون، ما كنعطوناش القياس.
مثلا construire la médiatrice D de AB. دابا غنصاوبو لها الميدياتريس ديالها، دونك غنقسموها على جوج. دونك هنا الا كانوا بالمربعات 2 4 6 8 نقسموهم ونديرو بليكير اونغل دغوا. دونك بحال هنايا نعتمد غير على الاسطر، ما كانوش اسطر كندير ليكير. دونك خصني ندير اونغل دغوا يعني البيربونديكولار. دونك الميدياتريس هو اللي تيكون باس باغ لو ميليو، مار من المنتصف، خاص هادي تكون قد هادي، وخاص ضروري تكون اونغل دغوا. دونك هذا هو دلتا. تري بيان. هنايا دونك الميدياتريس درناه. هنا بلاسي ان بوين ام سور دي. هنايا نبلاصي واحد الام مثلا هنايا دي، هنا ماشي دي، دونك هنا كونستروير لا ميدياتريس دي. دونك هذا دي. هنا بلاسي ان بوين ام سور دي، حنا درنا واحد الام، بوي كومباري ام ا اي ام بي. دونك هنايا غنقارنو ما بين ام ا و ام بي. بطبيعة الحال بغينا نقارنو بيناتهم غنديرو بيركار. دونك ام بي مع ام ا. دونك هنايا الا خدينا المسطره غنلقاو نفس القياس. دونك 2.9 2.9. او ناخدو بيركار ونقيسو هاد المسافه مع هاد المسافه غنلقاوهم بحال بحال. تري بيان. هنايا بلاسي ان بوين ان تكون ديفيرون على ام، يعني مثلا نديروها هنايا ولا لتحت ولا المهم ديفيرون، ما نديروهاش في ام سور دي، بوي كومباري ان ا اي ان بي. دونك نفس الطريقه عاوتاني غنقارن دابا هاد ان ا مع ان بي. دونك نفس الطريقه عاوتاني، اما ندير مسطره اما ندير بيركار غنلقاهم نفس. دونك ندير فيها 3 3. دونك هادي مش ميكونوش هادو بحال هادو، هادي ندير فيها بحال هكا مثلا في. تري بيان. هنا لقينا ان ا يتيغال ان بي. دونك هنايا لقينا ام ا يتيغال ام بي. هنا لقينا ان ا يتيغال ان بي. هنا كونكلور. دونك شنو غنستنتجو؟ بان شاك بوين، يعني كاع النقط تو بوين اللي كيكونوا في لا ميدياتريس كتكون لا ديستونس بينهم وبين الحدين ديال القطعه هي نفسها. يعني اي نقطه خديتها من الميدياتريس راه غتكون لا ديستونس مع هذا الجانب ولا ديستونس مع هذا الجانب بحال بحال. دونك هنايا في كونكليزيون قال لي كونكلير. دونك شغنقول تو بوين، اي نقطه مثلا تو بوين appartient à la médiatrice d'un segment est équidistant، تبعد بنفس المسافة des extrémités. les extrémités هما هادو الطرفين ديال القطعة كنقولوا لهم extrémité. donc équidistant des extrémités de ce segment. دونك اي نقطة تو بوين، اي نقطة كتحطها في الميدياتريس راه كتبعد بنفس المسافة عن طرفي القطعة. Très bien. هنا l'activité 3. Donc ou bien la deuxième question, l'activité 2. Donc soit AB un segment, construire deux points E et F distincts مختلفين tels que. donc هنايا بعدا ندير واحد segment AB
دونك هذا في سؤال 2. دونك ندير واحد سيغمون ا بي مثلا A B مثلا construire deux points E et F distincts tels que EA est égal EB. donc هنايا غنحطو خاصنا نقلبو على واحد النقطة E ولكن تكون EA قد EB. دونك هنايا غنستعملو الكومبا باش نلقاو واحد النقطة اللي بنفس المسافة عن EA كتساوي EB. دونك غناخد البركار كناخد اي مسافة فيه كيف ما كانت، كندير مثلا القوس الاول ونحافظ على ديك المسافة ونديرها من A. لاحظوا هنا غتعطينا تلاقي قوسين، هذيك هي النقطة باش تكون نفس المسافة. دابا النقطة أخرى عاوتاني F لأن قال لي جوجات FA حتى هي FB. إذا بنفس الطريقة عاوتاني غناخد بركار، هاد المرة نديرها في الأسفل ولا نغير المسافة ونديرها في الأعلى بحال بحال. نقدروا نديروها في الأسفل مثلا. دونك هنايا وهنايا. دونك هذه هي F. Très bien. Maintenant, tracer la droite EF. Donc, نصيلو هاد EF. Donc, que représente EF pour le segment AB? Donc, هنايا EF. علاش لحقاش دابا هاد لا droite EF هذا هو الميدياتريس، حيت سبق لينا قلنا في الشكل اللي سبق الميدياتريس اي نقطه خديناها منه كتكون نفس لا ديستانس مع لي زيكستريميتي ديال لو سيغمون. دابا العكس، حنا درنا لي ميم ديستانس هنا وهنا وهذه عاوتاني نفسها، بمعنى ذلك معناه ان هاد لي بوين هادو غيكونوا في الميدياتريس. دونك EF اي لا ميدياتريس de segment AB. دابا conclure يعني la conclusion. دونك شنو غنستافدو؟ غنديرو بحال هادي عاوتاني بحال هادي هي العكس ديالها. tout point est équidistant يعني تبعد بنفس المسافة des extrémités R. Donc tout point est équidistant des extrémités d'un segment يعني أي نقطة تبعد بنفس لا ديستانس نفس المسافة عن طرفي القطعة ياك il appartient à la médiatrice de ce segment. اي نقطه كتبعد بنفس المسافه عن الحدود ديال القطعه راها كتنتمي للوسط لهذيك القطعه الميدياتريس ديال هذيك لو سيغمون. Très bien, maintenant l'activité 3, donc construire un triangle ABC. donc هنايا غندير واحد المثلث ABC par exemple هنا مثلا. Donc A, B, C. Construire D1 la médiatrice de AB
دونك لا بغينا الميدياتريس ديال ا بي دونك عندنا جوج طرق كما قلنا. اما نقسموا القطعه نقلبوا على الميليو ديالها ونديروا اونغل دروا بيربونديكولير، واما اسهل طريقه هي نديروها بالبيركار. الميدياتريس اسهل طريقه هو بالبيركار. دونك كنحطوا ناخذوا اي مسافه كنديروا قوس في الاعلى وقوس في الجهه الاخرى هكا، نحافظوا على ديك المسافه، نمشيو للاكستريميتي الاخرى نديروا قوس الفوق وقوس في الجهه الاخرى. فين تلاقاو لنا هذوك القوسين كيعطونا دو بوين كنصيلوهم. دونك هذا هو الميدياتريس الاول دي 1. الميدياتريس الثاني دي 2 ديال بي سي. دونك بي سي هو هذا بنفس الطريقه عاوتاني. دونك غناخذ بيركار اي مسافه، اذا غنديروا قوس في الاعلى قوس في الاسفل، وبنفس هذيك المسافه اللي في البيركار قوس في الاعلى وقوس في الاسفل ونصيلو. دونك هذا غيعطينا دي 2. بطبيعة الحال هذا راه اونغل دروا وهذا اونغل دروا. Très bien, la question numéro 3. Soit O le point d'intersection des droites D1 et D2. Donc هنايا O هي نقطة التقاطع ديال هاد les deux droites D1 و D2 هادي O. Donc A montre que OA est égal à OB est égal à OC. Donc هنايا كتبين بأن لا ديستانس OA كتساوي OC كتساوي OB. دونك هنايا غنعتمدوا على هذاك لي بروبريتي اللي قلنا هادي وهادي. حنا قلنا قبيله اي نقطه ابارتيان على ميدياتريس راها كتكون بنفس المسافه عن لي زيكستريميتي ديال لو سيغمون. دونك عندنا دي 1 اي لا ميدياتريس de donc D1 ديال AB et O appartient إذا عندنا D1 هو الميدياتريس، دونك هاد O كتبعد بنفس المسافة عن القطعة عن طرفي القطعة. دونك OA est égal à OB. نفس الشيء D2 هو A la médiatrice de donc D2 ديال BC de BC et O appartient رمز donc OB كتساوي OC لأن كتنتمي للميدياتريس دي 2 يعني OB كتساوي OC. دونك هنا لاحظ OA هي OB و OB هي OC. alors OA كتساوي OB و OB كتساوي OC. 3 متساوي. Très bien, on déduire que O est un point de la médiatrice de AC. إذا إلى هنا أنهينا تمارين صفحة 51. شكرا والسلام عليكم.